يا الله. السلام عليكم شباب، تم وصول وجبة حمام ملكي احمر عسلي ماسي نفطي طيور تبزير عراقي، امانة الله تبزير عراقي وطيور منتجة واشكال حلوة وطيور مال محمية، كلهن مال محمية وحدة، كلهن الطيور مال محمية وحدة. الرقم مالتي موجود بالوصف، اضافة الى الرقم مالتي قنواتي الاولى والثانية اللي يحب يشترك بيهن نتشرف بيه. هاي الطيور قدامكم صحة ونظافة وكلهن مال محمية وحدة، طيور منتجة امانة الله، ما بيهن واحد مستورد والله العظيم. هاي الطيور قدامكم.